معوضين ان شاء الله. اهلين اختي جميلة. اهلين، كيفك؟ كيف الشغل معك بهالايام؟ الحمد لله عم نشتغل وماشي حالنا، شو بدنا نعمل؟ اعطيني كيلو بطاطا وشي كيلو بصل. ايه تكرمي. صحيح اجاني تفاح، إذا بدك خليني احط لك كيلو منه على كيف. لا كيفك. لا ما فيني شيلهم هلا، بعدين ببعت عثمان ياخذ من عندك. اجانا جار جديد على الحارة، شفتيه؟ ها، من وين هو يا ترى؟ ما بعرف، وحسب اللي شفته كأنه ما بيحب الخلطة. يلا مع الوقت بنعرف من وين. الأكل طالع طيب ما؟ ايه والله طيب كتير. أنا اللي طبخت، بس مو لحالي، مع تيتي. بالله عن جد؟ ايه عن جد، هالبنوتة الحلوة ساعدت. والله الأكل بشهي يا زعرة، من اليوم ورايح أنت طباختنا. بس من دون تيتا صفا ما فيني، هي اللي عم تعلمني لأنه. ايه وأنت تعلمي بسرعة لكان واطبخي لنا لحالك. ممكن تعلميني تيتي؟ ايه يا روحي، وليش لا يا عمري، أنا بعلمك كل الأكلات الطيبة وبصير أنا طباخة. ونحن هيك بنرتاح أمي إذا كل الأكلات بتطبخهم. ايه كتير والله. أوه شو طيبة. أوه شو طيبة. أوه ليكو يا فصعوني. شو عملت بالجرايد، سلمتهم؟ ايه سلمتهم. عثمان أفندي طيب أعطينا وش. أنت بتعرف إني بحبك ما هيك؟ بس ما بتحسسني بهالحب. معناها لحسسك. خذ هي اجت بالجول. هي خذ هي. لا تبلشوا هلا باللعب يا اولاد. خذ هي يا اولاد صرتوا رجال. عيب اللي عم تعملوه، ما بصير. مو على العين. خذ يا عيون. لا مو باللعب، خلص اهدوا شوي. كلها كلها. ضربوني الي كمان. لك شو بدكم؟ وقفوا حاج تعملوا هيك. لك خلص خلص. دبوري يلا على تيتي، يلا على تيتي، يلا. خلص خلص رح توصلوا البيت كله. خذوا لا. هجوم على عثمان وعلى ام عثمان وعلى ست عثمان وعلى كل عثمان. يلا خبي اوعي. وين بدك تتخبي؟ ها؟ ما رح تضربه. انا بوجهي. لا لا على الوش، على الوش اضربي. خذ هي، خذ هي، خذ هي، وانت كمان يا مسؤولة. خذي هي، خذي. لك وقف وقف عم يندق الباب. يلا على الباب، يلا على الباب. اهلا وسهلا سليمان بيك. اسمحي لي اقول لك انه الاكسسوار يلي حاططيه على شعرك كتير حلو لو كان مفعوص. برأيي فيكي تعملي موضة جديدة، عناب كاكسسوار على الشعر. هذا اللي كان ناقصنا. لا تقولي هيك، صندوق عنب واحد أثر قبل 200 سنة بالحركة المعمارية العالمية وبالرسوم. ما سمعتي بالمظهر العنابي؟ معقول؟ عم بمزح. بالحقيقة مو لحالي هون. أهلا وسهلا سهيل. أهلا وسهلا فيكي. ليش ما طلعت لفوق؟ بكير لسه على هذا الحكي. بالله بكير. أنا فكرت بكلامك اللي قلتيه اليوم. ولقيت إنه معك حق بكتير أمور، بس كمان أنت فهميني. قلي شو قررت هلأ سهيل؟ أنا رح أعمل كل جهدي ارجع لطبيعتي مع الكل وأعمل نظام جديد لحياتي كرمال أقدر أسعد نجمة. رح أحاول أتقبل الحياة، بس أنا بحاجة لشوية وقت حتى أرجع. بس هلأ أنا ماني جاهز حتى أتحمل المسؤولية بهالوقت. يلا زد. نجمة، نجمة، حتى لو بعيد ميلادي انت هربت مني، بس انا ماني زعلانة منك بنوب، لانه انت متضايق وهربت من حالك. يلا خلينا نفتح هالهدية سوا. أنا رح ساعدك وأفتحها معك. شو حلوة! شو رح تسميها؟ نجمة البحر، وأنا بصير التيتا جميلة تبعها، ورح ربيها من اليوم ورايح. نامي يا بنتي نامي، نامي يا بنتي نامي، نامي يا بنتي نامي، نامي يا بنتي نامي. بنتي الحلوة اجتها الناعوسة، لروح نيمها بالتخت. أنا صار لازم أروح هلا. على البيت؟ لا، على الأوتيل. أنا ما عندي جرأة حتى فوت على هداك البيت. روح، الله معك. خاطرك جميلة خالتي.